السلام عليكم. اسمي داليا يونس، معلمة لغة إنجليزية بمدرسة أنيسة، ثانوية أنيسة بنت خبيب الأنصارية بالمنطقة التعليمية الأحمدي بدولة الكويت. بشرفني أني أشارككم خبرتي مع شركاء بالتعلم من مايكروسوفت Partners in Learning. بالبداية أنا معلمة لغة إنجليزية، ومع ذلك حبيت أني أدمج بين التطبيقات التكنولوجية مع تعلم اللغة. احنا اليوم عم ندرس طلاب يمكن هم افهم منا بكثير بالتكنولوجي، واحنا لازم نكون معاهم برا الصف اكثر ما نكون بس انه عم نعطيهم درس ما له علاقه نهائيا بحياتهم برا. فحبينا نكون داخل الصف برا الصف، لانه هذا هو التعلم والتعليم، انه بيأثر بالطالب وبيحدث تغيير. دورت كتير على أشياء وتطبيقات تفيدني إني أغير الصف، أحببهم باللغة كلغة إنجليزية أجنبية عم بتعلموها كلغة تانية مختلفة عن اللغة الأم. لقيت اللي أنا بدي إياه بشبكة شركاء بالتعلم Partners in Learning. السبب إنه أنا كنت حابة أحدث تغيير، والحمد لله إنه هاي الشبكة اللي عملت لي أنا التغيير. لقيت فيها أغلب التطبيقات البسيطة جدا جدا لأي معلم إنه ممكن يتعلمها، وأي إنسان بيستخدم الكمبيوتر. إحنا كلياتنا بنستخدم الأوفيس ويندوز، وبنقدر إحنا نعمل تنزيل لأي تطبيقات نستخدمها بالصف. بيسيكلي أساسا إحنا بنستخدم بروجيكتور، أوكي عادي زي نفس البروجيكتور الموجود، بنعرض على داتا شو، نقدر نفعل أي درس إحنا بنعمله، لكن تحضير مسبق بسيط. بتطلب منا تريننج كتير كبير، وساعدني الكورسز والدورات الموجودة على شبكة شركاء بالتعلم. وأكثر شيء فادني اللي هو الدخول في برنامج الإكسبرت إديوكيتر، المعلم الخبير. هو برنامج بالنسبة لنا هو اللي عملنا التغيير في حياتنا كمعلمين. بالبداية الدخول في المشروع، واني اخذ انا جزء صغير من درس واعمله مشروع مو درس، اللي هو البروجكت بيست ليرنينج، واخلي طلابي يدخلوا بهذا المشروع. والسلوغن تبعي انا كمعلمة لغة انجليزية انه the innovative educator the one who makes a difference. كتير كان في فرق بين الطلاب، حتى اللو اتشيفرز اللي احنا بنسميهم متعثرين دراسيا، كانوا بيشتغلوا يمكن اكثر من المتفوقين من ناحيه النشاطات والاوتسايد كلاس روم والكوميونيكيشن والليت مسجز، انه وات هابند ان اور ريسيرش، وهالاشياء كتير كان فعال. كانوا بيحاولوا انهم يحضروا الحصص ويظبطوا امورهم وتحضيرهم. اتعلموا كتير اشياء، فيديوز احنا نزلناها من Partners in Learning، شبكة شركاء بالتعلم متاحة للجميع. ما بنحتاج أي صفة غير إن أنت تكون educator ومهتم بالكوميونتي تبع الإديوكيترز، مجتمع المعلمين. بالليسنز عندنا كتير يعني دروس مختلفة باللغة العربية نقدر نلاقي، بالإنجليش نقدر نغير اللغة للغة اللي بدنا إياها، بنلاقي تجارب مختلفة. اللي أنا حبيته بهاي الشبكة لقيت تجارب من جميع أنحاء العالم، كأني لفيت العالم بين الإديوكيترز، كأني عملت سيمينار صغير وتعلمت منهم. أنا تدربت وبالتالي أخذت هاي الإكسبيرينس حسب ما أنا بناسبني. طبعا أنا كلغة إنجليزية لقيت بالساينس، التقيت بكتير معلمين استفدت منهم وخبرات، وإن شاء الله يكونوا هم استفادوا مني. الشبكة بسيطة جدا، نعمل سبسكريبشن، حتى طالباتي اشتركوا عليها واستفادوا منها. من ماوس مسشف، طريقة بنستخدم الماوسات داخل الصفوف. it was marvelous. حتى لما الآن أنا عم بدرب معلمات وبدرب educators عندي بالمدرسة وعلى مستوى المنطقة التعليمية، بنرجع طلاب من أول وجديد، وهذا أحلى شيء إنه نرجع نتعلم. أنا برأيي إنه الإديوكيتر ما بقدر يستمر إلا إذا تعلم مثل الطبيب.
ما بقدر الا يستمر الا ليتعلم شو في امراض جديده. احنا كل يوم عم نقابل شخصيات مختلفه they need us، محتاجين إلنا انه احنا نعالج فيهم بعض الاخطاء، خصوصا بالنسبه لي كلغه، نعالج الاخطاء، نعطيهم لغه سليمه صحيه يستخدموها في حياتهم العمليه. الفكره من المشروع كانت استخدام مهارات القرن ال21 اللي هي بتطلع الإنسان أو المتعلم الليرنر، بتطلعه إنسان قادر على تحمل مشاريع مستقبلية وضغوطات في العمل، في الجامعة، في الأبحاث. هلأ العالم متقدم، يعني السيرفس معنا، التاتش تابلتس، الايفونز everywhere، احنا نقدر نستخدمها وين ما كان. العالم مفتوح، إذا ما عرفنا، إذا ما حطينا purpose why to use all of that، يعني ليش نستخدمه كله هذا، ما راح يكون له فايدة. Partners in Learning البروجكت، even الفورمز كمان، المنتديات اللي احنا تجمعنا فيها من جميع أنحاء العالم، وعملية المسابقة، احنا المعلمين عم نتسابق مع بعض وبنتنافس، بنرجع طلبة، كل واحد بيقدم مشروع مع طلابه، وبالأخير بيختاروا المشروع المناسب حسب الكراتيريا. الكل متفوق. احنا كان تنافس بين 23,000 معلم، اختيار أقل من 250 معلم على مستوى العالم. بالنسبة لنا كان كتير حلو الطريقة اللي شركة مايكروسوفت بعثت لنا فيها الإيميلز congratulations you are a winner، إنه إحنا فزنا. فالفوز هذا، إحساس الفوز بيخلي الإنسان يتنشط لقدام، وعطينا لقدام الطلاب، قلنا لهم أنتوا فزتوا. بالنسبة لي طالباتي إنه we won، مش أنا لحالي بس، أنا بريزنتر راح أكون في المنتدى، ومثلنا مشروعنا بالمغرب، المملكة المغربية بمراكش، وتأهلنا لتشيكوسلوفاكيا بسنة 2012، ورجعنا مرة ثانية بمشاريع مختلفة لكن أساسها عن البيئة، لأنه كتير إحنا عندنا الموضوع مهم. ودخلنا في مسابقة لمنتدى مايكروسوفت 2014، والحمد لله تأهلنا للتنافس بإسبانيا، وصلنا إيميل congratulations you are a winner. وإلى الآن إحنا عم نواصل. طبعا في الفترة الحالية رح نخلي مجال لباقي المعلمين ندربهم ونعلمهم على الطريقة الجديدة، إنه هي to think outside the box، نفكر برا الصف. أنا بالنسبة لي think outside the classroom، نفكر خارج الصف. إيش ممكن الطلاب يتواصلوا؟ إحنا عم نعلم إنجليش، شو دخلوا بالبيئة، لكن عملنا دمج. طالباتنا secondary اللي هم مرحلة ثانوية راحوا على معلمين الفيزياء، الكيمياء، الأحياء، الجيولوجي، حتى ياخذوا معلومات، لكن معلوماتي ما بقبلها إلا بالإنجليش. فهم توسعوا باللغة خارج الصف، زائد مشاريع خارجية، تواصل على الفيسبوك، على اليوتيوب، عملوا يوتيوب channel، عملوا فيسبوك بيج، عملوا letters open letters، وهذا كان واحد من procedures إنه how to write an open letter in English correctly، ونبعثها للميديا. I'm really proud، كثير أنا فخورة بطالباتي، يعني مبسوطة إنه قدرت أحدث هذا التغيير معهم. أكثر المعلمين اللي أنا بدرب فيهم بيجي يسألوني من أول يوم بالتدريب، كيف عملتي هيك؟ وليش عم تعملي؟ احنا في عنا صعوبات وما رح نقدر. انت عملتي، يمكن عندك مختلف الوضع، مدرستك مختلفة، صف مختلف، بناتك شاطرين، طالبات مختلفين. انا بالنسبة لي هاي كلياتها excuses واعذار. المفروض المعلم المبدع اي difficulty، اي صعوبة تكون، هي الوقود اللي يشحنه انه انا بدي اشتغل والاقي شيء ثاني، انه انا اكون مختلف حتى يكون بناتي او طالباتي او طلابي مختلفين. خلينا نقول النصيحة الذهبية اللي بقدر اقدمها لمعلم هو حابب انه يكون مبدع وحابب يغير هذا المعلم من الصف تبعه. النصيحة الذهبية انه ما تسمع لاي انسان حواليك الا صوت نفسك. انت قادر على هذا الشيء ولا مش قادر على هذا الشيء انك تعمله، بس اسمع لصوت نفسك وصوت تفكيرك انه فعلا انا بقدر اعمل. هلا
في كمان شعار صغير هيك انا حابه امشي فيه طول حياتي. اي شيء بشوفه قدامي بلاقيه impossible، وانا كثير بحب اي مدرس اذا بلاقي شيء مستحيل impossible معناها انه I am possible، انه انا بقدر اني اعمل هذا الشيء. مستحيل على ناس ثانيين ما عنده افكار، اوكي هو مستحيل لشخص لكن مش مستحيل بالضروره لإلي، لا انا كمعلم اخر. احاول ما قدرت، عمليه المحاوله بتعلمني كثير اشياء ممكن استفيد منها، اغير فكره، انا افكاري خطا اغيرها. انا ماشي بهذا الطريق، اوكي انا بدي اعمل صفي مشروع، ملاقي الوسائل، ما عندي مثلا لابتوب ادور على وسيله اخرى، ما عندي داتا شو ابعث الفيديو لطالباتي او طلابي بطريقه اخرى، مو بالضروره داتا شو اعمل نفس اللي عمله المعلم الفلاني. نرجع مره ثانيه ونقول نفكر خارج الصف. احنا عم ندرسهم مش بس حصه بتبدا ب 45 دقيقه، رن جرس بدت الحصه خلص الجرس، او رن جرس الحصه انتهت التعليم مفروض ما يكون محدود. اذا النصيحه الذهبيه انه الانسان يفكر بصوت نفسه. نصيحه اخرى كثير انا بحب يعني اوجهها لكل معلم، لكل انسان، ابدا ابدا ما تفكر انه ما دام ما زبطت المحاوله اذا انا فشلت. بالعكس، ما في شيء اسمه فشل يعني انتهت الامور، لا، نحاول مره اخرى، نحاول بطريقه اخرى، نحاول بشكل اخر. احنا ما فشلنا، بدنا نقول اوكي واحنا هالمره لا، نرجع من اول وجديد، نتعلم من اخطائنا، ناخذ ليش انا اخطات، ليش عندي انا 10 طلاب فاشلين بالماده تبعي. مو بالضروره يكون خلاص ما في فايده، لا، اتعلم من اخطائي معاهم، اشوف، اتعب شوي، صدقوني النتيجه رح تكون فوق ما تتصوروا لو تعبتوا شوي.